بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. شيخ عبد الباسط. قالوا طيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تجهلون. وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. البنا قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. محمد اسماعيل. مصطفى اسماعيل. أنا نسيت الآية اللي بعدها. أي آية تانية؟ ماشي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك نطبع على قلوب الكافرين وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. تعرف تقلد الطبلو؟ معرفش أقلد. تقلد حد تاني غير دورك يعني؟ أنا هقلدك حاجة. حصل المعلم بعد كده. لا اصبر بس هقلدك حاجة بس أنت تقول ده مين ده؟ ما وجدنا أكثر من ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها. فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. مين ده؟ خلاص بقى عشان ما تزعلوش. لا بجد مين ده؟ منشاوي؟ لا مين؟ خلاص عشان ما تزعلوش بقى. طب مين؟ عشان ما احرجش نفسي عشان ما اعرفش اجيبه خلاص. لا بجد مين؟ لا احرج نفسي. تيجي الساعة 7 الصبح.